طول عمري رسمة صورة الزواج المثالي، صورة أنا نفسي مش عارفة أصدقها. قدام الناس ايدينا في ايدين بعض، نرجع بيتنا تسيب ايدي، كل واحد فينا يدخل اوضته ويقفل على نفسه ويقعد لوحده. ساعات كنت ببقى عايزه اجيلك، ادخل اوضتك من غير ما اخبط، اقولك خايفه حضني. ليه ما كنتش بتعملي كده؟ عند كنت بخاف احسن تقولي لا. مش انت لوحدك السبب في ان علاقتنا اتكسرت، انا كمان السبب. الوقت اللي بقعد وانا بعد ما كنتش قادر اشوف غير انك غلط، ما كنتش قادر اسامحك. انا بحبك، لسه بتحبني؟ عشان خاطري يا حاتم قولي لسه بتحبني. لو ادتني فرصة أعمل كل حاجة في الدنيا عشان أساعدك. لو أنت مكاني سامحيني؟ أنا محتاج وقت. خد كل الوقت اللي أنت محتاجه بس ما تسيبنيش.